السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تتمة الدرس اللي بدينا من قبل للشيما ديال لا سيارين امريكان. دونك ما لونسينا البي سي بي لا ليست ديال لي كومبوزون اللي عندنا هنا. دونك كليكي على كومبوزون بور سيليكسيوني لي كومبوزون اللي غادي نخدمو بهم. نبلاصيو بعدا لي سيركوي N1.5 السيركوي الاولاني. دونك نحطو لو دوزيام سيركوي هنا قريب. ندير الزوم باش نقربو شويه. اوكي دونك نديرو لي كومبوزون ديال سي ان. اوكي نقدروا نديرو روطا الكومبوزون قبل ما نحطوه. اوكي دونك دوزيام كومبوزون دوزيام كوندونساتور. Troisième commandeur. Cliquez sur le bouton droit pour annuler, dérouler la rotation. On clique là, c'est bon. T4. 0. المهم بالنسبة لينا في الأول باش نحطو لي كومب في الأوردر يكون مقادنا الخيوطة من اللي غيدار اليوم الغوطات ما يوقعش مشكل. دونك لا ريزيستانس هنا الغير. دونك تقدر تحط الكومبوزون تسيليكسيونيه و دير لي روتاسيون. دونك سا سي نوتر ميثود باش نديرو لو ديال الكومبوزون. نحطو الدوزيام كونيكتور c'est la rotation. Donc la résistance R1 et la rotation 180 degrés. La résistance R2 dire la rotation de 90 à gauche. Ok, la résistance R3 في البلاصة المناسبة لها هنا نديرو لها روتاسيون ديال 80 à droite. ريزيستانس R4 نحطوها فشي بوزيسيون مناسبة. ريزيستانس R5 حتى هي. دونك اوكي هنا نديرو ليها روتاسيون 180 درجة. سي بون. دونك بقات لا ريزيستانس R6 نديرو لها روتاسيون ديال 180 degrés. اي فوالا. دونك حطينا لي كومبوزون. شوف لا ديسبوزيسيون ديال لي كومبوزون كيفاش غادي يخرجوا. اوكي دونك نرج سي بي شوفوا الشكل هنا واش مناسب ولا غير مناسب. ديبلاسي R3 واحد شويه. شتا شكل مزيان. ديبلاسي كوندونساتور بقى شويه ديال ليسباس باغون. دونك نديبلاسي الكوندونساتور باش يبقى شويه ديال ليسباس فين السو ديال الكوندونساتور. نربحو شويه ديال ليسباس في لاكارت. روتاسيون 180 degrés. الديود هزوها نديرو هنا. اوكي نعاودو ثاني نشوف فيزياليزاسيون 3D كتبان لي مزيانة. دابا نقدر الحجم ديالها توتال الزوم توتال. دونك قبل ما نقادو الحجم كيبان لي نديرو الغوطاج. دونك هنا في الغوطاج كاين عندك لي ريغل ديال الديزاين وهنا غوطاج اوتوماتيك. اوكي دونك شوفوا لي ريغل ديزاين. الريغل لا بار ديفو نقدر نكريو نوفو ريغل. دونك هنا باد تو باد ça veut dire la distance d'espace ما بين les. Donc on a la distance une
بين ولا بيس. هنا ماست وبيس، وهنا لي ديستانس كارك، والايدج هو لا ديستانس. الايدج هو الاكستريميتي دو لا كارت. اوكي. النت كلاس كاين باور والسينيال. واخا دونك هدا الباور نحيدو لو توب نديروه نو لو جيست لا بارتي ار دي كويفر، والسينيال تاهي لا ميم شوز نحيدو لو توب نديرو نو ونخليو لا بارتي انفيريور دي كويفر. دونك هنا التريس ستايل نيكست ستايل الفيا لي ميزور ديال لي بيس. on va faire نشوفو default ونشوفو next style default والvia style default وغادي نوريزيلا. اوكي دونك الديفولت الستيل ديالها هو هذا next style تيديس غيليف ستايل. دونك نخليوه بحال هكدا ديفولت. شنو غادي نشوفو هنا؟ غنديرو اوكي. واحد شنو غادي يوقع ملي غنديرو الغوطاج اوتوماتيك. دونك نورمالمون خصو يعطيني 100%. مبقات حتى شي بيس خاوية. دونك اوكي، ولكن المشكلة لي بيس رقاق. واخا دونك انيلاج نعاودو هاد المرة في لي ريغل نيت كلاس كو سوا الباور او on va changer. نخلي الباور حتى نرجع ديفولت، هادي تيرجع ديفولت، حيت ان ملي نموديفي انايا ديفي هادو سافا شونجي. دونك تيست نشوفو شنو اللي غادا تأثر على لي بيس. دونك هادي ديال ديفولت وكان شونجمون. شوفو الروتين ستايل تريس ستايل. انا جو بريفير لونس كيعطيني ديستونس مزيانة. لونيك والفيا نخليهم في الديفولت. دونك je vais changer 10 puisque j'ai annulé. donc annuler حتى هذا رجع. اوكي on va faire la tâche automatique begin routine. هنا تبدلت l'épaisseur ديال لي بيس. غتلاحظوا واحد القضية، كاينين دي بيس غلط بيس رقاق. علاش؟ لان القيسة اللي القيسة اللي درت انا شونجمون هنا في النت كلاس شونجيت جيست عطيتها دي 60 مي لو سينيال ما عطيتوش نص، وي بقى ديفو. دونك انا جو في انيلي. اوكي je vais changer les règles de routage, changer tout, le power et le signal, les deux. Steam que j'ai la création des cartes. Donc je l'ai déjà testé plusieurs fois, marché. كتجي مقادة مع les pattes ديال السيركوي، وما كيوقعوش فيها دي بروبليم في لا رياليزاسيون ديال دي سيركوي امبريمي مع البيركلوريج دو فير مع الريفيلاتور. البروسيس ديال الفابريكاسيون ديال لا كارت ما كاين بروبليم، كو سوا بالنسبة لا ريفيلاسيون كو سوا بالنسبة للاسيد. دونك لاحظوا هنا ما غاديش يخرج كلشي في 100. باغ اكزومبل خرجت هادي يعني سوا اني مانيالمون. اوكي سوا اني نكري لها ستراب لا بارتي سوبيريور دوز ليها توب. دونك on va refaire un zoom total. on va voir واش كاين شي بلاصة اللي ندوز منها البيس. اوكي دونك من هنا كانت كاينة شوية ديال لا ديستانس في الكوندونساتور. non même pour le condensateur ما نقدرش ندير هنا. دونك سي بلوكي. اذا شنو غادي ندير؟ غنمشي ندوزها مانيوال. دونك هنا فوالا هنا جي pardon cliquer à la je vais prendre ça ici et je vais cliquer ça, je vais changer en top. Là
custom. Je change en top. Je démarre d'ici. Et je vais aller jusqu'ici. Créer la piste. Non, je clique deux. Voilà. Donc, j'ai validé. Je cliquer deux fois pour avoir. Je ne vais pas l'annuler ou il a. Annuler ou annuler, je sais pas où je clique là. De toute façon, je vais double-cliquer et je vais cliquer sur par échappe par le bouton droit. Pardon. Donc, je vais changer en temps. Double-clic et je vais partir ici. Cliquer par le bouton et terminer la piste. Voilà. Donc, on a 12 les deux. La partie supérieure, la partie inférieure. دابا غادي نحاول نقاد شويه. دونك هنا بلاصتي هادي نبعدوها على لا بيست، بعد البيست الاخرى، ونعطيوها واحد الفيا اللي تكون كبيره. دونك نعطيوها واحد ديال 40 هادي صغيره مخداماش، نعطيوها ان طاي كبر من هادي. هنا بانت ليا باسيون نعطيو بعدا الفيا طاي كبيرة، ناخدو ديال 30 في الترو أكبر من البيست، نعطيوها باغ اكزومبل 40. فوالا أكبر من. هنا عندي ان بروبليم في ليمونطاسيون ديال لاكري، لأن لاكري غتخلق ليا ديما مشكل. جو في ديبلاسي هنا البيست، نحطو في بوزيسيون اللي تقدر تيمونطا معاها هي أخرى. اوكي دابا فوالا سي بون. كاينه une autre méthode نمشي au lieu باش ناجوت manuellement. Je vais changer, je vais voir si ça ou pas. Donc change via style entre default et source. دونك عطات انطي نسيت نشونجيوها كبر فيا 80. دونك ولات هادي كبيرة وتخرج مزيانة في السيركو امبريمي. اوكي سي بون. دونك هنا في هاد الميثود اوتوماتيك كتشونجا بوغ لي دو، سينون نقدي انا واحد الوحدة اوتون كاري ولا اون اوتر فورم. اوكي شنو اللي غيبقى هو تاجوتي ديالك اولا لو نون البروجي في لاكارت. سي بون. باش تزيد شي حاجه في الباسيف تكليكي باغ اكزومبل على الأ، وهنا كاين توب سيلك صافي دير ديك الفيلم ديال السيريغرافي اللي غيدار فوق لاكارت. حنا ما بغينا هادي، دونك شنو اللي خاصنا حنا الكويفر partie inférieure. Donc je vous نختاروا لا طاي. دونك الهاي صافي دير شحال. دونك كتبان لكم هنا لي شونجي. دونك ناخدو لاصكون كبيرة لا موتي ديال انش، صافي دير ناخدوها presque 1 سنتيمتر. دونك فوالا. دونك la largeur le texte, شحال la largeur ديال le texte. ناخدو un inch par exemple N2 555. اوكي واحد الكتابة تخرج كبيرة بزاف. دونك هنا on peut changer la taille. Ok, et changer la taille. Donc 0 par exemple 0,5. Et voilà. Donc on va changer aussi la size. Par exemple on dirait Arial.
ناخدو اريال بلاك مزيانة تشكل مزيان. اي فوالا دونك درنا NL505. تقدر تاجوتي لي برينون ديالك في لاكارت لا ميم ميثود. هنا تكست تختار اريال بلاك كتعطي مزيانة هاك. اوكي ديال الهايت نديرو نو اي فرينو. فوالا تقدر تاجوتي شي حاجة اخرى بل ناخد الفلاش بوغ ديبلاسي. تقدر تاجوتي السمية ديال ليكول باغ اكزومبل شي حاجة اللي بغيتها تبقى باينة. باغ اكزومبل غنزيد انا هنا 6 دونك ناخدو فورماسيون و MA. فوالا لاحظتو انا السيد خدمت بيه هو اللي بقى خدام اللي بقى اكتيف. اي فوالا دونك ساليت لاكارت ديالي. نقدر ناجوتي انايا كاري ولا شي ديت اخر اللي بغيت نزيدو دونك يا با دو بروبليم. جيسبيغ انكم فهمتوا كيف الغوطاج. الا كانت عندكم دي كيسيون طون ليا لا بواط ايميل. دونك بوغ فيزياليزي داكشي واش هو هداك ولا لا شوفوا لا بارتي هنا كيبان لكم السيركو امبريمي كيفاش لاكارت ديالنا كيفاش غتخرج. اوكي دونك هنا لي بيست كاملين